هذه القصيدة مرسلة من المملكة العربية السعودية من أبو نواف محمد عبد الوهاب أحمد حميد الرداعي، يرثي فيها والده المرحوم الشيخ عبد الوهاب أحمد حميد الرداعي رحمة الله تخشاه وأسكنه فسيح جناته، ويعزي بها نفسه ويعزي فيها أخوه أحمد عبد الوهاب الرداعي وجميع أسرته، ويعزي بها عمه عبد الكريم أحمد حميد الرداعي وأولاده، وعمه حميد أحمد حميد الرداعي وأولاده، وابن عمه براق عبد الملك الرداعي، وكافة الأهل والأصدقاء، وهم من أبناء قرية الضبر مديرية خارف محافظة عمران. كلمات الشاعر أبو سهم عرفات خالد البحيطة من أداء الشاعر أبو علي الشامي. أبو نواف قال جانبا من صنعاء مدينة سبا، أرض المملكة مرعبا، جاب الحزن لي والنكات. يوم الأربعاء الصباح جاني علم زاد الجراح، سبب للبكاء والنواح، في الجوال لي قد ورات. قالوا لي أبي قد عزام، جاه الموت ونحوه هجم، ابكي يا عيوني بدم، ورثي موت أبويا الأسود. الموت شل مني عباي، وتوفى وانا غايبي، يا دمع العيون اسكبي، بعده عيشتي في كباد. يا مبتل تبارك ظنون والأعراف والمؤمنون، يا مبتل تبارك ظنون والأعراف والمؤمنون، والأحداث والكافرون، اسمك أبتدي يا صمد. يا واحد أحد يا ولي، يا من في السماء معتلي، يا عالم بما داخلي، آخر من عليك اعتمد. يا من للدعاء تستجيب، من يدعيك بعد ما يخيب، يا من عبادك قريب، ارحم من لبابك تصد. إن الحمد لك يا بصير، حمدا دائما لك غزير، وأنا بشكرك يا خبير، شكرا دائما لا يعاد. ونوافق لجانبا من صنعاء مدينة سبا، أرض المملكة مرعبا، جاب الحزن لي والنكاح. يوم الأربعاء الصباح جاني علم زاد الجراح، سببني البكاء والنواح، في الجوال لي قد ورات. قالوا لي أبي قد عزم، جاه الموت ونحوه هجم، الله يرحمه. ابكي يا عيوني بدم، ورثي موت أبويا الأسود. الموت شل مني أبي، وتوفى وانا غايبي، يا دمع العيون اسكبي، بعده عيشتي في كبد. حل الحزن وسط الكبود، والدمع اسبلا في الخدود، بعده ضاق فينا الوجود، أنم من عيوني شرد. موتك زاد فيني النحيب، يا ليت كنت منك قريب، أمسك صورتك يا حبيب، روحي تفتدك والغلوات. كانت صحته في تمام، الوضع على ما يرام، بس الصبح ما عاد قام، كم ندوا ولا عاد راد. حل الحزن في كل دار، في خالف وكل الجوار، بعد الشيخ ذي رح وسار، سال الدمع في كل خاد. مت رمز الوفاء والكرم والحامل لكل الشيم، فيك الملتزم بالقيم غادر عننا وابتعد، شل الموت عز الرجال، ذي ماله في الكن مثال، اتوفى وشد الرحال، وابي سابك عاوشد. الناس عارف سيرته واخلاقه مع طيبته، تشهد له جميع قريته، ما غثاش منهم احد، ما غثاش منهم احد. مت رمز الوفاء والكرم والحامل لكل الشيم، فيك الملتزم بالقيم غادر عننا وابتعد، شل الموت عز الرجال، في ماله في الكن مثال، اتوفى وشاد الرحال، وبساب بدعا وشاه. الناس عارف سيرته واخلاقه مع طيبته، تشهد له جميع قريته،
منهم أحد. كانوا شخو له معرفة يعرف في موقفه والأرض اليمن تعرفه كان معروف بكل البلد. ما بيصير إلا الجياد وأطيب ناس بين العباد. حنت من صميم الفؤاد موته زاد فينا النهار. كان فهم راج الفضائل أخلاقه مع الناس رزين. بعده يا حنيني حنين لا ننساه طول الأبد. خارف خسرة إنسان جسور له في كل موقف حضور. كان فاهم بكل الأمور عنده حل كل العقد. وأنا الآن من غربتي فأعزيه من عزبتي وأعزي جمع أسرتي وارسل تعزيه للبلد. فأعزي أخوي الوحيد أحمد رسح ظهري أكيد. حزنه مثل حزني شديد بعد الأب بعد السند بعد الأب بعد السند. خارف خسرة إنسان جسور له في كل موقف حضور. كان فاهم بكل الأمور عنده حل كل العقد. وأنا الآن من غربتي فأعزيه من حسبتي فأعزي جميع أسرتي وارسل تعزيه للبلد. فأعزي أخويا الوحيد أحمد رزح ظهري أكيد. حزنه مثل حزني شديد بعد الأب بعد السنة. وأعزي بعرق الجمال عمومي وشيخ المحل زايد خاصه له تصل في من قد رحل وافتقد. وارسل شكر خاص بالتمام الشيخ زايد من الكرام وفي قد وقف بالأمام بالتواجبه واجتهاد. واشكر خاصنا الشيخ ربيع له قدر عندي رفيع وقد قام بما يستطيع جنب الشيخ زايد وفات. وابن عمي الغاليين طارق هو سف وافيين في الغربة معي واقفين هم رزحي وهم لي مداد. منع ابن عمي عصايل مهما قلت عنه قليل به بقول شكرا جزيل وابو وعد ذاك الاسى. بشكر كامل الاقرباء والانساب والاصدقاء واهل الطبر اهل الوفاء شكري للجميع اعتماد. واشكر كل من هو حضر ذي عزا وذي جا قدر كل الناس بل تختصر ما بنساش منهم احد. يالله عظم اجر الجميع يا رب السماء يا سميع واعصم قلبي من هو وجيع وارحم من برحده رجاه. يا عالم بكل الغيوب يا ساتر لكل العيوب اغفر له جميع الذنوب وامحو السيئات ذي حصاد. واجعل مسكنه والنزول في الفردوس جنب الرسل عايش في نعم منذهل في الجنة يعيش في رضاك. خاتم المرسلين العدنان ضاه الامين صلوا وذكره كل حين يتصلى عليه الصمات. صلوا وذكره كل حين يتصلى عليه الصمات. صلوا وذكره كل حين